منار 35 سنة من مدينة المنصورة اتخلت عن أمومتها، ويوم ما فكرت تخلف حصل لها حاجة أغرب من الخيال. سنة الواقعة 2022، لكن هنرجع قبل كده لكام سنة. منار من أسرة متوسطة الحال، لكن بسبب الأعباء المادية بعد وفاة الأب منار سابت تعليمها في سن صغير علشان تساعد أمها على تربية باقي إخواتها، واشتغلت في البيوت لحد لما كبرت وبقى عندها 18 سنة. بقت تشتغل في المحلات والمصانع، وبسبب جمالها وإن مفيش سند ليها في كل مرة كانت بتسيب الشغل بسبب مضايقات أصحاب المحلات وزمايلها، رغم إنها كانت أمينة جدا بشهادة كل اللي حواليها، لحد لما اشتغلت في مصنع ملابس. وصاحب الشغل أستاذ محمد كان معجب بيها جدا وبأمانتها، وكان دايما بيراعي ربنا فيها لأنه كان عارف كل ظروفها إنها بتجري على إخواتها اليتامى وأمها المريضة. في نفس الوقت ده محمد كان له صديق اسمه حسن 27 سنة، عنده أكتر من محل ملابس، ميسور الحال وتاجر كبير ومعروف في المنصورة، وكان بيتعامل مع محمد. حسن كان متجوز ومخلف وعنده ولد، وفي يوم وهم راجعين من الأجازة عمل حادثة هو ومراته وابنه هاني، ومراته ماتت، لكن هو وابنه تم إسعافهم. حسن كان بيحب مراته جدا، علشان كده فضل إنه ما يتجوزش ويجيب لابنه مرات أب، لكنه جاب لابنه مربية بتراعيه مع أمه الست الكبيرة. ويعدي سنة على الحادثة والأم بتتحايل على ابنها إنه يتجوز لأنه لسه صغير في السن، وكمان ابنه محتاج لأم لأن المربية عمرها ما هتحسسه بالأمومة وهي ست مريضة. ومع إلحاح الأم على حسن بيوافق، لكن كان له شرط في الست اللي هيتجوزها. حسن بدأ يسأل ويشوف عروسة تناسبه وتوافق على ظروفه. في الوقت ده محمد صاحبه قال على منار اللي كانت وقتها عندها 20 سنة وقد إيه هي بنت حلال وأمينة وهتحافظ عليه وعلى ابنه، وقال له يشوفها هنا في المصنع، وحسن بيوافق. فمحمد نادى على منار واتكلم معاها شوية في الشغل، وحسن وقتها كان قاعد معاهم. وبعد ما منار مشيت محمد بيسأل حسن عن رأيه، والحقيقة إن حسن أعجب بيها جدا، بس كان عيبه الوحيد عليها إنها قصيرة. بس محمد أقنعه إن دي ميزة عمرها ما كانت حاجة وحشة، وحسن وافق. وبالفعل محمد كلم منار وقال لها على حسن وكل ظروفه، وهي فرحت جدا وحست إن الدنيا أخيرا هتضحك لها وتنشلها من الفقر اللي هي فيه وتعوضها. وقتها منار قعدت مع حسن في المصنع وقال لها إن عنده ابن 7 سنين هيعيش معاهم بعد الجواز، وإنه هيخليها ملكة في البيت، وكمان هيجيب شقة لأمها وإخواتها لأنه عارف ظروفهم، وهيتكفل بكل مصاريفهم ودراستهم، لكن عنده شرط واحد، إنها ما تخلفش. ولما منار سألته عن السبب قال لها إنه خايف لما تخلف تهمل في ابنه، وإنه متجوزها علشان تربي ابنه. منار قالت له إنها مش هتأثر في تربية ابنه، إزاي يحرمها من الخلفة وهي لسه صغيرة وأول مرة تتجوز وما عندهاش أولاد قبل كده. بس حسن قال لها إن ده شرطه الوحيد ومن حقها القبول أو الرفض. منار طلبت مهلة تفكر، ولما رجعت للبيت عرضت الموضوع على أمها، بس أمها قالت لها ترفض لأنها لسه صغيرة ومن حقها تخلف. لكن منار بصت لمرض أمها وكمان إخواتها الصغيرين اللي حرفيا كانوا قاعدين بهدوم متقطعة. وبعد تفكير منار بتوافق على شرط حسن، وفعلا بيتم الزواج، وحسن وافق بكل كلمة مع منار واشترى لها شقة وبقى يبعت لأهلها كل شهر مصاريفهم. ومنار كانت ونعمة الزوجة لحسن، وكمان ربت ابنه هاني كويس جدا زي أمه، بتهتم بيه وتراعيه. لكن كل ده كان بيتقلب عليها لما هاني بيروح لعمته اللي هي أخت أبوه، اللي كانت دايما بتحاول تفكر هاني إن منار اللي بتربيه مش أمه، وإنها بتعمل كده بس علشان ترضي أبوه وتاخد منه الفلوس اللي هي عايزاها. الأخت كانت مستكترة على حسن إنه يعيش منار اللي جابها من الشارع في المستوى المادي والمرفه ده، علشان كده كانت معترضة على الجوازة دي من الأول، خصوصا إن مستواها ومستوى جوزها أقل بكتير من أخوها حسن. فكانت دايما نقمة على حسن أخوها ومراته اللي ماتت قبل كده، وكمان مراته الجديدة اللي هي منار. حسن كان حاسس بغيرة أخته من عيشته، لكنه كان مراعي فيها ربنا وشغل جوزها معاه. ده غير كمان إنه كان دايما بيدي أخته مصاريف شخصية ليها، يعني ما كانش مقصر. وتعدي السنين ومنار كل ما تحاول تكلم حسن جوزها علشان تخلف، خصوصا انهم كويسين جدا مع بعض، حسن بيرفض ويفكرها بالشرط اللي شرطوا عليها قبل الجواز. ومنار كانت بتسكت لحد عام 2022، وكده عدى على الجوازة 15 سنة، وهاني بقى عنده 22 سنة، ومنار كان عندها 35 سنة. وفجأة لقت إن العادة الشهرية قطعت عندها بقالها أكتر من شهرين، فراحت للدكتور علشان تكشف، فاكتشفت إنها حامل، وكانت فرحانة جدا، لكنها خافت جدا من حسن ورد فعله. وأول لما رجعت للبيت قالت لحسن إنها حامل،
وما كانتش تعرف، رغم إنها كانت ماشية على الوسيلة وما تعرفش الحمل ده حصل إزاي، ولو مش عايزه هي ممكن تستغنى عنه. وفضلت تبكي وتحلف له إنها ما كانتش تعرف ولا تقصد إنها تكون حامل، لكنها اتفاجئت برد فعله لما حضنها وقال لها إنه مبسوط جدا لحملها، وقعد يتأسف لها إنه حرمها من الخلفة طول السنين دي، خصوصا إنه ولا مرة قصرت معاه أو مع ابنه، وحملها ده إرادة ربنا اللي ما كانوش عاملين حسابها. وقال لها تكمل حملها وتفرح بيه. ومنار كانت مبسوطة جدا لدرجة إنها أول لما شافت هاني ابن جوزها فرحته وقالت له إنه هيجيله أخ أو أخت. هاني استقبل الخبر بصدمة وما كانش مصدق، وأول حاجة عملها دخل أوضته واتصل على عمته وقال لها على حمل مرات أبوه اللي اتجننت أول لما عرفت الخبر، وطلبت منه إنه لازم يقول لأبوه إن منار تنزل اللي في بطنها. أبوه بيحبه وأكيد هيسمع كلامه، وقلقته من اللي في بطن منار لأنه هياخد منه كل حاجة، واحتمال كبير إن أبوه يكتب لمنار كل أملاكه لأنها حامل والمولود لسه صغير. أما هاني كبر وبقى راجل ويقدر يعتمد على نفسه. وبالفعل هاني قال لأبوه الكلام ده، لكن أبوه رفض وقال له إن منار من حقها إنها تخلف بعد 15 سنة من تربيتها فيه وحرمانها من الخلفة. وقال لابنه هاني إنه ما كانش متوقع إنه أناني بالشكل ده. هاني بيقول لعمته على كلام أبوه، فعمته بخت سمها في ودن هاني وقالت له شفت أبوك بيدافع عنها قبل ما تولد، أمال بقى لما تجيب له الولد هيعمل إيه فيه؟ وقالت له يعدي عليها بالليل. وبالفعل هاني بيروح لها بالليل، فعمته بتديله حبوب مطحونة وقالت له يحطها في الأكل بتاع منار. ولما هاني بيسألها ايه الحبوب دي، عمته بتقوله ان ده برشام هينزل اللي في بطن مرات ابوه. وبالفعل هاني بياخده بيروح على البيت، وتاني يوم على الغدا بيحطه في الاكل من غير ما حد ياخد باله في طبق منار. وبعد الاكل منار بتحس بألم في معدتها، فحسن بياخدها يوديها المستشفى وبيتم اسعافها وبيركبوا لها محاليل ويقولوا لها كويس انها جت، لانها لو اتاخرت شويه كان هيجيلها تسمم حمل. منار بتبات الليله دي في المستشفى، وحسن بيرجع على البيت، واول لما بيرجع بيدي لهاني قلم على وشه، ودي كانت اول مره في حياته حسن يمد ايده على ابنه. فهاني بيساله عمل كده ليه، حسن قال له انه شافه من ظهره وهو بيقلب حاجه في طبق منار على الغدا، لكنه ما تخيلش اللحظه انه ممكن يأذيها. وقتها هاني انهار وقال له انه ما بيحبهاش ولا بيحب اللي في بطنها ومستحيل تخلف وهو موجود. حسن حاول يفهمه ان منار بتحبه وعملته زي ابنها طول السنين اللي فاتت ولا مره اثرت في تربيته، وانه كبر وان الولد او البنت اللي جاي مش هيغيروا حاجه في معاملتهم ليه. بس هاني ضحك بسخريه وقال له انه قبل ما الولد يجي مد ايده عليه، امال لما يجي هيعمل فيه ايه، هيرميه في الشارع. الأب وقتها حاول إنه يفهم ابنه لكن الابن ما استجابش، فالأب حذره لو فكر يعمل حاجة لمنار واللي في بطنها هو اللي هيقف له، ولو وصلت هيرميه في الشارع. هاني أول حاجة عملها إنه راح لعمته وحكى لها، فعمته قالت له إن ده اللي كانت عاملة حسابه، وحذرته يعمل حاجة لمنار علشان وقتها أبوه ممكن يحرمه من أملاكه لحد لما يشوفوا هيتصرفوا إزاي. والحقيقة إن عمته كانت بتعمل كل ده علشان عايزة تجوز هاني لبنتها وتستولى هي على كل حاجة. وبيمر حوالي أسبوعين وعلاقة الأب مع هاني كانت متوترة. وفي يوم هاني بيصحى من النوم بالليل يدخل الحمام، فسمع صوت أبوه ومنار بيتكلموا في غرفة نومهم، والأب بيقول لمراته إنه أول حاجة هيعملها لما تولد هيكتب الشقة دي باسم المولود. في اللحظة دي هاني اتصدم من اللي سمعه لدرجة إنه وقع الفازة اللي موجودة في الطرقة واللي كانت جنب غرفة نومهم. لما عملت صوت هاني دخل بسرعة على غرفته، والأب طلع لقى الفازة مكسورة وافتكر إنها وقعت من الهواء بسبب الشباك اللي مفتوح في الطرقة. طبعا تاني يوم هاني اتصل على عمته وقال لها على كل اللي سمعه، وعمته قالت له انه اكيد ابوه اتجنن ودي اول حاجه، واللي جاي هيبقى المصنع والمحلات. هاني سمع لكلام عمته وكمان لبنتها اللي كان بيحبها جدا، واللي فضلت تقول له ان الولد اللي مرات ابوه حامل فيه هيجي ويقش كل حاجه ولازم يشوف حل. وبتفكير شياطين قرر يتخلص من منار واللي في بطنها علشان مش ياخدوا منه الورث، لكنه خاف من أبوه ورد فعله، علشان كده قرر يتخلص من أبوه ومنار وخطط لكل حاجة. ويوم الواقعة منار بتروح متابعة الحمل للدكتورة، وأول لما حسن بيرجع للبيت ويدخل الشقة ويمشي خطوتين بيتفاجئ بخبطة قوية على راسه من الخلف، فبيقع على الأرض جثة وسط بركة من الدم. وكانت الخبطة دي من هاني. بعدها على طول هاني بيمسح بصماته من على العصاية الحديدية ويحطها قدام باب الشقة وبينزل. وبعد نص ساعة منار بترجع للبيت وبتدخل بتلاقي العصاية الحديدية قدامها، فبتستغرب وبتمسكها وتحطها على جنب،
فبتلاقي جثة حسن جوزها قدامها، بتصرخ وتنادي على الجيران اللي أول ما بيوصلوا ويشوفوا الجثة بيتصلوا على رجال الأمن، وبوصولهم ومعاهم رجال الأدلة الجنائية اللي بيتحفظوا على الأداة المستخدمة. وبعد استجواب منار بيتم تحويل الجثة للطب الشرعي. وقتها منار قالت على اللي حصل، وبسؤالها لو في مسروقات قالت لا، وبسؤال هاني عن مكان تواجده قال إنه ما كانش موجود، وإنه كان موجود في الوقت ده عند عمته اللي ساكنة في نفس الشارع. وبعد يومين بيطلع تقرير الطب الشرعي اللي بيثبت إن حسن تلقى خبطة قوية من أعلى رأسه أدت لتهشم الجمجمة. كمان تقرير الأدلة الجنائية بيطلع اللي فيه وصف وطول وشكل العصاية الحديدية، وكمان أثبت إن البصمات اللي عليه هي بصمات منار، ولأن ما كانش فيه أي كسور في الأبواب والشبابيك أو حتى مسروقات، فبيتم توجيه التهمة لمنار اللي تم الحكم عليها من أول جلسة بالإعدام. وقتها إخوات منار بيبيعوا الشقة اللي حسن كان اشتراها لهم، وبيوكلوا محامي كبير علشان يدافع عن أختهم، لأنهم متأكدين إن منار بريئة، أصل مفيش سبب يخليها تعمل كده، وإنهم شاكين في ابن جوزها هاني، لأن جوزها بعد تعبها الأخير ودخولها للمستشفى حذرها كتير جدا من ابنه هاني، لكن ما يعرفوش السبب. المحامي بيقرأ القضية كويس جدا وبيطلع على تقارير الأدلة الجنائية والطب الشرعي، وللأسف ما لقاش أي دليل على براءتها، فبيروح ويقابل منار يمكن يوصل معاها المعلومة توصل لبراءتها، لكنه أول لما شافها ومن النظرة الأولى لقى دليل البراءة، فاتكلم معاها شوية عن علاقتها بجوزها وابن جوزها، وبعدها أكد لها إنها هتطلع براءة. المحامي نقض على حكم الإعدام وقدم دليل براءة منار اللي كان موجود في التقارير الأدلة الجنائية والمعمل الجنائي، اللي قال إن طول حسن 1.80 سنتي وإن طول منار هو 1.35 سنتي، ومعنى كده إن الفرق بينهم 45 سنتي، وإن الحديدة المستخدمة في الواقعة 30 سنتي زي تقرير المعمل الجنائي ما أثبت. كمان الخبطة اللي أدت لتهشم جمجمة الجثة كانت أعلى الرأس، ومعنى كده إن المجرم لازم يكون طوله على الأقل مقارب لطول حسن مش أقل منه، ولو منار هي اللي عملت كده بالعصاية الحديد كان أقصى خبطة ليها وعلى قد طولها هتكون من خلف رأس حسن من النصف أو الأسفل، مش أعلى رأس الجمجمة زي ما تقرير الطب الشرعي أثبت. كمان أكد إن الكاميرا اللي عند الدكتورة مسجلة لحظة خروج منار 48 دقيقة بالظبط، والمسافة من العيادة لحد بيت منار تلت ساعة تقريبا، يعني 20 دقيقة، والمفروض منار توصل بيتها الساعة 9. وبالفعل ده اللي حصل، منار وصلت بيتها الساعة 9 بالليل، فتحت الباب لقت عصاية قدامها بتلقائية شالتها، ولما شافت الجثة نادت على الجيران، وخلال 10 دقايق رجال الأمن كانوا وصلوا. وتقرير الطب الشرعي أثبت إن وفاة حسن تقريبا من الساعة 8:15 للساعة 8:30، وقتها منار كانت موجودة وقاعدة في العيادة، والمحامي قدم الدليل اللي هي كاميرات العيادة، فيبقى ازاي منار اتخلصت من حسن وهي في العيادة؟ والأهم من ده كله إن كان في كاميرا في الشارع وتحديدا تحت بيت أخت حسن سجلت دخول ابنه هاني لبيت عمته الساعة 8:38 دقيقة، رغم إنه قال في التحقيقات إن نزل من بيته الساعة 8 بالظبط وما شافش أبوه، وبعدها راح على طول على بيت عمته. وبعد تقديم كل الأدلة دي بيتم الحكم على منار بالبراءة وإعادة التحقيق مع هاني اللي بينهار ويعترف على الواقعة بالكامل، والسبب إنه سمع أبوه إنه هيكتب الشقة لمنار، بس منار وقتها قالت إن أبوه قال كده فعلا، لكن في نفس القعدة واللي هاني ما سمعوش إن أبوه قال لها إنه هيكتب الشقة الكبيرة اللي موجودة في نفس العمارة لابنه هاني. وحقيقي في ناس حوالينا نفوسها مريضة زي أخت حسن اللي بحقدها ضيعته وضيعت ابنه، ومنار اللي بعد خروجها براءة قومت محامي كبير علشان يدافع عن هاني، لكن تم الحكم عليه بالإعدام. أما منار خلفت الولد والورث كله راح لها هي وابنها